سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان علمه سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء
لا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي Subhanallah. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق وصدق رسوله النبي الكريم.